بتشرب سجاير ليه؟ وانت يا باشا وانت يا بيه بتشرب سجاير ليه؟ وانت يا ابني بتشرب سجاير ليه؟ لا بتنسيك هم ولا بتشيل غم. بتشرب سجاير ليه؟ ولو جابلك فقير تقول له يحنن عليه. بتشرب سجاير ليه؟ والله هتتحاسب وشوف هتقول لربنا ايه. وانت صارف على السجاير يجي 150,000 جنيه. تشرب سجاير ليه؟ ولو سألك على اليتيم هتقول له ايه؟ انت ليك قدوة اقتدي بيه، ولما اجيب لك سيرة النبي صلي عليه. وما تبقاش بخيل، ولا انت بتصرف في الحرام والحلال اخيه. وصلي، انت ما بتصليش ليه؟ الموت بيجي بغته وساعتها هتعمل ايه؟ وانت يا حاجة بتجيبي لابنك سجاير ليه؟ مش احسن ما يشرب حشيش؟ طب قول لي يا ابني انا اعمل ايه؟ وامه محتارة على العشاء هتكمله بايه؟ وعلبة السجاير في جيبه طبعا ما هو سعادة البيه. هو الجيل ده كده معرفناش نربيه. بتشرب سجاير ليه؟